يا ولد، شلون لقيت برنامج ذكاء الاصطناعي؟ يا تكرهونه، جيبوا لي اياه، شوه سمعته، خليكم وياي كفور وسوى اشياء ابد مو حلوه. يا ستار يا رب من هالبرامج هاي الخايسه. لك بابا، شنو بالذكاء الاصطناعي هذا؟ شو يسوي؟ تتذكر من حيدر هاني قدام العالم؟ تعال شوف سوت بيه بالذكاء الاصطناعي. اي، والذكاء الاصطناعي ايش دخله بالموضوع؟ تقدر تحاكي اهله وتفهمهم شنو السالفة صارت بيناتكم. لك بابا، هذا برنامج الذكاء الاصطناعي، شنو اللي ببالك، شنو اللي تريده، هو يسوي لك اياه. لك بابا، بس وضح لنا شنو الذكاء الاصطناعي؟ شو يسوي؟ شو كلها تحكي بيه؟ لك بابا، هذا برنامج الذكاء الاصطناعي، مثلا اخذ صورتك وانزلها بي واسوي بيك سوالف ابدا ما تليق بيك، مثلا اخليك تكفر، اصلخك، اسوي بيك هواي سوالف. ولك تدري هذا الشيء اذا تسويه حتى الدولة تحاسبك؟ واول شيء باوع على روحك، لان هذا حرام، وباوع على اهلك. لك بابا، هذا الشيء جاي يسويه حرام حرام حرام. من الله لا يوفقك ولا يوفق شكو واحد ببرنامج الذكاء الاصطناعي خرب عوائل كامله، ومن ضمنهم انت، لان انت رجال ما تستحي، واحنا حرام نشتغل وياك، لان باكر عقبه تسويها بينا وتدمر حياتنا ببرنامج الذكاء الاصطناعي، واحنا ما شرفنا نشتغل وياك. ثمان الله.